هلا يا عمو رامي، بس دخلت على المكتب الحلو عند بيك، ما وقفت انا مزبوط، تعبان، خطرت على بالي ردي لفرحان العريضي من بيصور، الشاعر فرحان العريضي الله يرحمه. فرحان العريضي اكيد اكيد. كانوا باك الايام يحاكوا المؤنث مذكر. نعم. قد ما كان في حشمه بالغزل. نعم. تخمين كان في ادب، كان في ادب. تخمين كان في موعد هو حبيبته ماجي. الشاعر فرحان العريضي. عظيم. شو نعم. بيقول له؟ لكن ردي. نعم. قال له قلت بتجي شاحت عيوني عليك ليك دمعي وحل مفاصلي، بتريد هيك؟ حلو. لا انا جيت ولا تكفكف مدمعي ولا عاد في قوم تفتش عليك. الله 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 الله. رحمة الله على الخالدين، وين من دفنوا وين ما عاشوا. شو كان بيميز شعره فرحان العريضي؟ شاعر نحت رخام كان فرحان، ما فرحان العريضي، فرحان العريضي نحت رخام، نحت رخام وجدان مثل ردي يعني. نعم. في أجمل منها؟ في شي ردي هيك كمان من لفرحان العريضي بتشعر انه بتهزك؟ ايه. بعد في عنده ردي تاني. نعم. كمان بقلة، كمان لعمي فرحان رحمة الله عليه هاي الردي، بيقل جسمي جرحي التهب، جيب لي طبيبي يا لبيب، ومين الطبيب المرتشى إلا الحبيب، لكن بسرعة روح ورجع، وإذا طولت جيب النعش ما تجيب الطبيب، ما تجيب الله الطبيب. الله. لكن بسرعة روح ورجع، وإذا طولت جيب النعش ما تجيب الطبيب. حلو. يا الله، حلو. يا حلو. الله. حلو حلو حلو. كثير حنونة وكثير في طيبة. كثير رائعة، كثير تستاهل رامي. الله يرحمه. فرحان العريضي اهلا كان وسهلا شاعر. فيكم، اهلا وسهلا فيكم ببيتكم، الله يخليكم.